السلام عليكم جماعة الخير ومساكم الله بألف خير. اليوم في هالفيديو راح نتكلم عن أول ساعة من فئة الأوبن هارت موفمنت على القناة. الأوبن هارت موفمنت واتشز تعني الساعات اللي تبين جزء البالانس ويل أو عجلة التوازن على مين الساعة، ولكن ساعتنا اليوم هي واحدة من الساعات اللي تصميمها جدا مستقبلي ولها حضور قوي على المعصم. ومع كل هذا هذه الساعة هي ساعة غوص. بس قبل لا ندخل للساعة خلينا نتكلم عن الشركة اللي صنعت الساعة. نيو بيو هي شركة بدأت مشوارها في سويسرا في سنة 2003 كشركة ساعات مستقلة. هدفها هو تصميم ساعات تلفت الانتباه وبحضور قوي وتصميم عصري ومستقبلي. وهالشركة ما غيرت هدفها وبقت على تصميم الساعات الغير اعتيادية والمميزة، وانضمت إلى مجموعة سولر تايم ليميتد اللي يملكوا سبينكر، دوفا، إرنشا وآفي 8. واسم الشركة مستوحى من كلمة نيو باللاتينية اللي تعني السحاب. وساعات مزيج ما بين تصميم محدث وكتلة من غير الاعتيادية اللي ما شفناها من فترة طويلة في عالم الساعات إلا من شركات مثل MB&F اللي ساعاتهم تحسها طلعت من مكوك فضائي، أو ساعات جيكوب & كو اللي كلها أحجار ثمينة وحرفية في العمل يدوي على قطع أغلى من ثروات دول. فالشيء اللي خلاني أعجب بهالساعة هو الالتزام بالتصميم وجودة المواد المستعملة في صناعة هالساعة، بالأخص أن ساعاتهم مستوحاة من البحار والفضاء، بما أنهم شيئين بعدنا نستكشفهم كبشر على هالأرض، وبسعر جدا يعتبر معقول لشيء مش وارد في السوق. مع أني أحس أن هالشركة تستاهل أكثر من المعروف عنها، والشيء الوحيد اللي تمنيته أن يكملوا كل هالحرفية المميزة بمحرك خاص فيهم، ولكن هالشيء ما يوقف تميز ساعاتهم. فمعكم مازن العريمي، وحبيت أوضحكم الآراء في هالفيديو آراء شخصية. البسوا الساعات اللي تستمتعوا فيها واستمتعوا باللي تلبسوه. وحبيت أشكر نيو بيو على هالتعاون. وهالساعة تصدر اليوم الثالث عشر من فبراير 2024 كساعة حصرية ومحدودة ل100 حبة لكل لون. وهالساعة مشت معي حتى 3 أسابيع استعمال يومي، فخلوني أخبركم عن تجربتي مع الساعة. لا تنسوا تعملوا سبسكرايب لأنه يساعد القناة والمحتوى على النمو والتطور، وفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد. فخلينا نبدأ. ساعتنا اليوم هي نيو بيو اوبورتونيتي. مثل ما ذكرت قبل، بجد هالساعة تحمل تصميم جدا دقيق ومتميز وغير اعتيادي، بالأخص لساعة غوص. وتصميم الأوبن هارت ماشي وارد على هالنوع من الساعات، بس المصممين المبدعين في نيو بيو دمجوا منظور التصميم الثلاثي الأبعاد اللي تحصلوا في ساعات سكيلتون، ودمجوا تصميم الأوبن هارت بعد في نفس الساعة. ومع هالخيارات الساعة تجيب لك إحساس الساعات المستقبلية وإحساس أفلام الخيال العلمي. ممكن تقولوا إنها الساعة تجذب الناس المحبين للفضاء ومحبي التفاصيل اللي تجذب الانتباه على طول. وعن نفسي أنا أحس إنها الساعة قطعة ممكن تبدأ حوارات الناس المحبين لنفس المواضيع، وحضورها القوي مش لكل حد، بس أكيد هالساعة لها ناسها. بزل الساعة مصنوع من الألمنيوم ودقيق مما يخليه سهل التدوير، وهذه أول مرة أشوف بزل له حفرتين للوم، واحدة على الساعة 12 بلون بحري والثانية على الساعة 6 باللون الأبيض. وماركرز البزل مطلية باللومي برايت الياباني. مينا هالساعة هو أكثر شيء يجذب فيها ويبين الحرفية في العمل، بحيث أن المينا لها أكثر من طبقة وبشكل ثلاثي الأبعاد. الطبقة الأولى مشكلة من الكربون المكثف، ومعها ماركرز الساعة لتصميمها وتصميم ساعات الغوص بس بلمسة نيو بيو. وعلى حواف المينا ماركر ثواني محفور على الكربون. وفي وسط المينا تصميم دائري يتضمن 4 عبارات اللي هم اسم البراند، الفورست كاربون اللي هو الكربون المكثف، ومدى تحمل الساعة للعمق اللي هو 300 متر، وعبارة أوتوماتيك. وطبعا على ماركر الساعة 9 ممكن تشوفوا عجلة التوازن الخاصة بالمحرك. ماركرات الساعة كلها مغطاة باللومي برايت، وأيضا عقارب الساعة اللي ما شفت مثلها قبل. وهالعقارب مميزة لنيو بيو، بحيث أنه عقارب الساعة والدقائق بشكل هرمي، وعقرب الثواني بلون أصفر وشكلها كأنه سهم طالع من لعبة زلدا Breath of the Wild. جسم الساعة مصنوع من السيراميك من الداخل ومغطاة بالكربون المكثف من الخارج، مما يعطي الساعة وزن أثقل شوية عن كثير من الساعات. وميزة الكربون المكثف إنه يصنع بقطع كربون مجمعة ومضغوطة مع بعض، مما يعطيها الصلابة وتركيبة الألوان المميزة، مما يجعل كل ساعة مصنوعة من هالشيء مختلفة من اللي بعدها، وصعب تحصل ساعتين من نفس شكلية الكربون المكثف. الكريستال الأمامي للساعة مصنوع من كريستال الزفير. سوار الساعة مصنوع من مطاط FKJ، مما يجعله أريح وأكثر مرونة ومقاوم لنفحات القماش اللي في العادة تكون في صورة المطاط العادية.
وقياس السوار يبدأ ب 28 ملم ويصل ل 24 ملم عند القفل المطابق لتصميم الساعة باللون الأسود والمصنوع من السيراميك أيضا. محرك الساعة هو الشيء اللي تمنيته يكون من نيوبيو علشان يكمل حزمة الساعة الفخمة الملفتة للانتباه، ولكن هالشيء ما يوقف تميز هالساعة مع كل هالعوامل اللي ذكرناها، بالأخص أن في ساعات مثل 7 فرايداي بعدها تستعمل محركات مش مصنوعة إن هاوس. محرك الساعة هو السيكو NH38 اللي يجيب 24 جوهرة وينبض ب 21600 نبضة في الساعة، ويحفظ لك التوقيت ل 41 ساعة، ودقته ممكن تزيد أو تنقص 20 إلى 40 ثانية في اليوم. وميزة هالمحرك إن عجلة التوازن معكوسة ويعطيك شكلية القلب المفتوح للساعة أو مثل ما يسمى بالأوبن هارت. وهالمحرك يكون أصلا معروف لساعات الدريس واتشز، ولكن تطبيقه في الساعة بين أن استعمال هالمحرك متنوع وما يقتصر على نوع واحد من الساعات. والحين نجي للشيء اللي شككني بقياس الساعات الثانية اللي معي، اللي هو قياس هالساعة. قياس الساعة يا جماعة الخير هو واحدة من الأشياء اللي ممكن تخلي هالساعة بفئة معينة إضافية غير عن محبي الخيال العلمي والفضاء. قياس الساعة يعتبر ضخم مما يخلي حضوره قوي على المعصم، ويخلي الساعة فقط مناسبة للمعاصم الكبيرة. وقياس الساعة هو 58 ملم بالطول و48 ملم بالعرض بثخن 17.9 ملم، وتخلي هالساعة هي أكبر ساعة راجعة لليوم. بس لحسن حظي قياس معصمي هو 8 إنش، فبعدني أقدر ألبس الساعة بدون ما يكون شكلها جدا كبير. بالنسبة لي هل راح أبدأ أحط ساعات بهالحجم في مجموعتي الخاصة؟ ليش لا؟ حرفية العمل فيها وتميزها يتكلم قبل الحجم، واختلافها عن بقية الساعات الموجودة في مجموعتي يخلي لها مكانتها، بما أن مجموعتي شوية مملة. وبما أن شكلها غير اعتيادي ولها لمسة تتقارب مع ساعات أغلى بكثير، أشوف إنها ممكن تبقى في المجموعة، وحبيت ألقبها بالبلاك بانثر. ونيوبيو عندهم ساعات تتراوح ما بين قياس 45 ملم إلى 51 ملم، وأحس إن هالبراند مخصص لأصحاب العصم الكبيرة. شوفوا ساعاتهم على موقعهم اللي راح أحط لكم إياه في صندوق الوصف، ومعهم حاليا تخفيضات على كثير من ساعاتهم محدودة، فلا تفوتوا الفرصة. وإذا معكم الخيار اليوم إيش بتاخذون من ساعاتهم اللي موجودة في الموقع؟ انتظرتكم في التعليقات. شاركوا هالفيديو مع أصحابكم وأحبائكم، وأشوفكم في الفيديو الجاي بإذن الله. سلام.